مساء الخير. من 1949 وده تاريخ إنشاء جهاز الموساد الإسرائيلي. هذا الجهاز قام بالعديد من المهام الخاصة. الحقيقة هذا الجهاز لما بنسمع عنه بنتخض شوية. الجهاز ده قام بعمليات اغتيال كبيرة جدا، إما بالحرق أو ضرب بالرصاص أو خنق أو قنبلة في سيارة. أنواع مختلفة جدا وأشكال مختلفة جدا من قضايا الاغتيالات. لكن النهاردة في حلقتنا هنشوف قضايا الاغتيالات، مين هم المجني عليهم، مين هم اللي تم اغتيالهم على يد الجهاز الموساد الإسرائيلي. 14 عالم عربي مسلم تم اغتيالهم على ايد جهاز الموساد الإسرائيلي بأشكال بقى مختلفة. الهدف ايه؟ ان طبعا إسرائيل مش عايزة نهوض في الدول العربية بالعلم والتعليم. أعزائي المشاهدين، بعد الفاصل هنتعرف على 14 عالم عربي مسلم ازاي تم اغتيالهم على ايد جهاز الموساد الإسرائيلي. تابعونا بعد الفاصل. أول عالم معانا النهاردة عربي مسلم تم اغتياله على ايد جهاز الموساد الإسرائيلي هو فادي البطش. فادي البطش هو أكاديمي فلسطيني أحدث الوجوه اللي تم اغتيالها على ايد الموساد الإسرائيلي من 2 مسلحين مجهولين أثناء توجهه لصلاة الفجر سنة 2018 في منطقة سكرو بالعاصمة الماليزية كوالالمبور، ويبلغ من العمر 35 سنة، حاصل على الدكتوراه في الهندسة الإلكترونية. كان بيشتغل محاضر في جامعة ماليزية، وفي الأصل هو من فلسطين من قطاع غزة. حصل على عدد من الجوائز العلمية، أبرزها منحة الخزانة الماليزية عام 2016 كأول عربي بيتوج بها، وحصل على براءات اختراع لتطوير أجهزة إلكترونية ومعادن لتوليد الكهرباء ونشر عدد من الأبحاث العلمية المحكمة. البطش شارك في مؤتمرات دولية في اليابان وبريطانيا وفنلندا، وكشفت وسائل إعلامية إسرائيلية إن فادي البطش مهندس في حماس وخبير طائرات بدون طيار. الحقيقة الإعلام الإسرائيلي لمح إن الموساد الإسرائيلي متورط في حادث اغتيال فادي البطش. العالم العربي المسلم الثاني اللي تم اغتياله على ايد الجهاز الموساد الإسرائيلي هو محمد الزواري. محمد زواري قتل رميا بالرصاص سنة 2016. هو مهندس طيران تونسي ساعد كتائب عز الدين القسام في تصنيع طائرات بدون طيار من نوع أبابيل، وأنهى رسالة دكتوراه حول الغواصات المسيرة عن بعد. تم اغتياله في مدينة صفاقس بتونس بإطلاق 20 رصاصة على جسمه. الحقيقة تحدثت وسائل إعلام من خلية مشكلة من 80 أجنبي وعربي، وشاركوا في عملية اغتياله، من بينهم 5 تونسيين أوقفهم الأمن التونسي وتم القبض عليهم. مصطفى أحمد روشان اغتيل بعد يوم من تهديد قائد الاحتلال الإسرائيلي سنة 2012. روشان هو أحد العلماء النوويين الإيراني، وضعوا له قنبلة في سيارته عشان انفجرت بيه الحقيقة، وهو والسائق بتاعه. وده بعد يوم من إعلان تهديد رئيس الجيش الإسرائيلي ليه جنرال بيني غانتز إن هو سنة 2013، وقال إن سنة 2012 هتكون سنة حاسمة في إيران. العالم مجيد شهرياري والعالم فريدون عباس، عالمان نوويان من إيران، تم اغتيالهم بوضع قنبلة ليهم في سيارتهم. العالمات دول كانوا بيقوموا بدور أساسي في إدارة برنامج إيران النووي.
تم اغتيالهم في سنة 2010، وقاموا الاثنين ملثمين بوضع قنبلتين في سيارتهم، واتهمت السلطات الإيرانية الموساد الإسرائيلي باغتيال العالمين دول. مسعود محمدي تم قتله على يد ملاكم إيراني دربه الموساد الإسرائيلي، وهو عالم إيراني. مسعود محمدي عالم إيراني متخصص في فيزياء الجسيمات والفيزياء الرياضية، اغتيل سنة 2010 بانفجار استهدفه عندما كان خارج من منزله للذهاب للجامعة في العاصمة طهران. اتهمت إيران الولايات المتحدة وإسرائيل بالمسؤولية، حملتهم المسؤولية عن الحادث ده. والأمن الإيراني قبض على منفذ الاغتيال، وهو ملاكم إيراني اسمه مجيد جمالي فيشي. اعترف بتنفيذ الاغتيال لحساب الموساد الإسرائيلي مقابل 120 ألف دولار، وتم إعدامه. جاسم الذهبي اتقتل بالرصاص في مدخل الجامعة، وهو بروفيسور عميد كلية الإدارة والاقتصاد في جامعة بغداد، واللي تم اغتياله هو وزوجته وابنه في مدخل الكلية سنة 2006. أطلق قتلة محترفون جدا الرصاص عليه واتقتل، وتم توجيه الاتهامات ضد مجهول. وطبعا كان وراء قضية اغتياله أو حادث اغتياله جهاز الموساد الإسرائيلي. العالم الثامن إبراهيم الظاهر، الحقيقة يعني أخرجوا سيارته من النهر ولقوه ميت، وهو عالم ذرة عراقي حاصل على دكتوراه في الذرة من كندا. عاد العراق بعد سقوط نظام صدام سنة 2003، وعمل أستاذ بجامعة ديالي العراقية وعضو المجلس البلدي للمحافظة. وفي 2004 بمدينة بعقوبة أطلق مسلحون مجهولون النار عليه داخل سيارته، فوقعت في نهر سرية وتوفى. العالم التاسع هو نبيل فليفل. بعد اختفائه عثر عليه مقتول، تم العثور عليه مقتول، وهو عالم فلسطيني برام الله، درس الطبيعة النووية ولم يتجاوز سن 30 سنة من عمره. رفض كل العروض اللي انهالت عليه للعمل بالخارج، وفجأة اختفى في ظروف غامضة، وتم العثور عليه جثة في منطقة بيت عور غرب رام الله في 1984. والسلطات الإسرائيلية وقتها ما قامتش بالتحقيق عن سبب مقتله. رمال حسن رمال مات في مختبر سنة 1991. اغتال العالم اللبناني رمال حسن في مختبر الأبحاث في فرنسا، وحتى الآن كان لغز وفاته لغز محير جدا. مجلة لوبوان الفرنسية وصفته بأنه أحد أهم علماء عصره في مجال الفيزياء. سلوى حبيب قتلت ذبحا. ليها عدة كتابات الحقيقة، بترجح أن كتابها الأخير اللي هو اسمه التغلغل الصهيوني في إفريقيا كان بصدد النشر، كان سبب في كافي أنه يتم قتلها ذبحا في شقتها بمصر. الدكتورة سلوى حبيب هي أستاذة بمعهد الدراسات الإفريقية بالقاهرة، ولم تتمكن التحقيقات الأمنية من الوصول للقاتل الحقيقي ليها، لكن أصابع الاتهام بقتلها وجهت الاتهام للموساد الإسرائيلي. سمير نجيب هو عالم ذرة مصري وأستاذ بجامعة ديترويت بالولايات المتحدة. اغتيل سنة 1967 لما قرر العودة إلى مصر بعد حرب 67 بين مصر وإسرائيل في ليلة سفره، وأثناء قيادته لسيارته اصطدمت شاحنة كبيرة جدا بسيارته واتحطمت سيارته وتوفى في الحال. هربت السيارة بالسواق، سيارة الشاحنة الكبيرة اللي صدمت سيارة العالم الجليل، واختفت. وقيد الحادث ضد مجهول، لكن أصابع الاتهام برضو كانت بتتوجه نحو الموساد الإسرائيلي.
جمال حمدان. جمال حمدان تم قتله حرقا ولا اتضرب على راسه؟ الحقيقة جمال حمدان هو مؤرخ مصري اغتيل سنة 1993 عقب احتراق شقته في القاهرة. وجد محروق، نص جسمه كان محروق أثر تسرب غاز على حسب الرواية الرسمية اللي اتقالت في التحقيقات، لكن شقيقه أو أخوه قال إنه شاف ضربة على أثر ضربة بآلة حادة في راسه، ولم يتجاوز الحروق منطقة الصدر. كما ذكر شهود عيان إن 3 كتب انتهاء حمدان من تأليفها في 3 كتب حمدان ألفهم واختفت من البيت، أهمها اليهود والصهيونية. ال3 كتب اللي تم تأليفهم من جمال حمدان منهم كمان كتاب بنو إسرائيل، اختفوا ال3، وكمان كان في راجل وست كانوا ساكنين في الدور اللي فوق حمدان، قعدوا 2.5 شهر في شقة وبعدين اختفوا بعد مقتل حمدان. يحيى المشد. يحيى المشد تم اغتياله بآلة حادة على راسه سنة 1980. هو عالم ذرة مصري اشترك في البرنامج النووي العراقي بعد تجميد البرنامج النووي المصري في عهد الرئيس أنور السادات. تم اغتياله في غرفته بفندق ميراديان بباريس سنة 1980، وتم العثور على جثته على راسه آثار ضربة بآلة حادة، وقضيت القضية ضد مجهول. لكن أشارت الشرطة الفرنسية في تقرير ليها بأصابع الاتهام في اغتيال المشد إلى ما وصفتها بمنظمة يهودية اللي تم اغتياله عن طريق منظمة يهودية لها علاقة بالسلطات الفرنسية. وبكده أعزائي المشاهدين نكون وصلنا لنهاية حلقتنا، بشكركم وأشوفكم في حلقة جديدة.